بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم سادة الحضور. صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى، فكم تيمني غزيل عقيقل، قطفته من ورد لثم الخجل، فقال لا وقد غدا مهرولي، والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت ولي يا ولدي، فقلت لا تولولي، وبين اللؤلؤان قالت له حين كذا انهض وجد من نقلي، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي في وسط بستان حلي، الزهر والسرور لي شممتها بأنفي أسكى من القرنفل، والعود دندن لي، والطبل طبطب طبلي، طبطب لي، شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد القملي يصيح مللا في مللي، ولم تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي، والناس ترجم جمالي بالسوق بالقمقمة، والكل كحكح حولي ومن حويلي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك مبجل معظم يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي، أجري فيها ماشيا مبغدا لليلي، أنا الأديب الألمعي من أرض حي الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأنمل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. سريد درجة على هاي وحدي. يقول الشاعر عنتر بن شداد: لا يحمل إذا كشف الزمان لك القناع، ومد إليك صرف الدهر باعا، فلا تخشى المنية وابقينها، ودافع ما استطعت لها دفاعا، ولا تختر فراشا من حرير، ولا تبكي المنازل والبقاعا، وحولك نسوة يندبن حزنا ويهتكن البراقع واللفاعا، يقول لك الطبيب دواك عندي إذا ما جس كفك والذراع، وفي يوم المصانع قد تركنا لنا بفعالنا خبرا مشاعا، أقمنا بالدواب لسوق حرب وصيرنا النفوس لها متاعا، حصاني كان دلال المنايا فخاض غمارها وشرى وباع، وسيفي كان في الهيجا طبيبا يداوي رأس من يشفي الصداع، أنا العبد الذي خبرت عنه وقد عاينتني فدع السماع، ولو أرسلت رمحي مع جبان لكان بهيبتي يلقى السباع، ملأت الأرض خوفا من حسامي وخصمي لم يجد فيها اتساعا، ملأت الأرض خوفا من حسامي وخصمي لم يجد فيها اتساعا.